السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفو فيه لي فيغور دو ستيل بارتي 4. اول فيغور غنبداو بها ان شاء الله هي لونتيتيز. il met en parallèle des mots qui désignent des réalités opposées. في واحد الجملة كنلقاو فيها واحد جوج ديال الكلمات متضادين ولكن متباعدين. الا كانت بيناتهم هي ديك ابوستروف راه غتكون اونتيتيز. Exemple de l'antithèse. Certains aiment le jour, comme d'autres préfèrent la nuit. فهاد المثال هنا عندنا جوج كلمات متضادين اللي هما لو جور اي لا نوي، ومفروقين ما بيناتهم، ما كايناش واحد حدا وحده. ودابا انا كنكونوا قدام لونتيتيز، وكون كانوا وحده حدا وحده كنا غادي نكونوا في واحد الفيغور اخرى غادي نشوفوها من بعد. Le deuxième figure اللي غنشوفوها في هاد la vidéo هذا هو l'euphémisme. Il consiste à atténuer l'expression d'une idée d'un sentiment par ne pas déplaire ou choquer. نقول أقل من الحقيقة من أجل تجنب صدمة المخاطب. في l'euphémisme كنقولوا قل من داكشي اللي بغينا نقولوا باش نتجنبوا نصدموا الآخر، اللي كندوي معاه نتجنبوا نصدموه. Exemple pour l'euphémisme. Cet homme n'est pas très généreux pour dire qu'il est avare. مثلا il nous a quitté hier au lieu de dire il est mort. مثلا شي واحد تقول لي راه باباك راه مات البارح، غتقول لي راه باباك خلانا البارح. ولا تقول لي راه باباك توفى، ولا تقول لي باباك راه مشى عند الله. ما تجيش تقول لي باباك راه مات وغتصدمو بحال هكا، لا. هذا هو لوفيميزم. Troisième figure اللي غنشوفها في هاد لا فيديو هذا هي لا ليتود. Il consiste à dire moins pour faire entendre, le plus souvent par une négation. في هاد لا ليطود كنقولوا شي حاجه قل باش نقولوا شي حاجه حنا بينا اكثر من داكشي اللي قلنا. تكون غالبا كتكون بالنفي، عقلوا عليها كتكون بالنفي. Exemple pour la méthode. Ils ne sont pas pour dire il a beaucoup de travail. Ali باينه. Va, je ne te hais point pour dire je t'aime. باينين هادو ما محتاجين كاع الشرح. La quatrième figure اللي غنشوفوها في هاد الفيديو هذا هي l'énumération. Succession du terme ou de groupe de mots. تتابع مجموعة من الكلمات. l'énumération راه باينة كدير شي حاجة متتابعة. كدير مثلا j'achète un stylo, un cahier et une trousse. مثلا. Exemple pour l'énumération. غادي خديتها من la boîte à merveille. La pauvre Khadija a consulté le frire, les grissures, les sorciers et les chouafas. باينة. Succession de plusieurs terrains. Cinquième figure اللي غنشوفها في هاد لا فيديو هي لو كيازم. سي ان كرواسمون دو مون ا بي بي ا. في واحد الجمله كنلقاو فيها واحد التناسق على شكل الف باء باء الف. لو كيازم مثلا بديتي بواحد الكلمه في الجمله الاخرى تخلي ديك الكلمه هي الاخرى، فهمتي؟ Exemple pour le chiasme. Il faut manger pour vivre et non pas vivre pour manger. شتي كاين واحد التناسق، بدينا manger pour vivre وبدينا vivre pour manger. فهمتي؟ كاين واحد التناسق، كتلقى ا بي وكتقلبها ثاني في الجمله الاخرى بي ا. Seizième figure اللي غنشوفوها في هاد لا فيديو هذا هي لونتيفراز. il exprime une idée par son contraire. كتعبر على واحد الفكره عن طريق تعبير الضد ديال ديك الفكره. مثلا الا بغيتي شي واحد كتقول ليه علاش ما جبتيش مزيان، كتقول ليه مزيان جبتي زيرو تبارك الله عليك. Exemple pour l'antiphrase. En plus de mensonge, il a d'autres qualités. يعني قلنا بالاضافه الى الكذب عنده بزاف ديال الكاليتي اخرين. هنا بحال الا كنضحكوا على هذا السيد هذا قلنا ليه راه عنده هذاك كذاب، بالاضافه الى الكذوب راه عنده شي حاجه اخرى اكثر من الكذوب، بحال الا قلتي ليه سراق ولا شي حاجه اخرى خايبه. اخر فيديو غنشوفوها في هاد لا فيديو هذا هي لوكسيمور. دو مون سون اوبوزي لان اكوتي دو لوتر. في واحد الجمله كنلقاو فيها جوج ديال الكلمات متناقضين وحده حدا حدا.
Exemple pour l'oxymore, c'est obscur clarté qui tombe des étoiles. هنا قلنا هاد الظلمة اللي مضوية. فهمتي كاينة الظلمة ومضوية. على الظلمة كتضوي لا هنا كاين اوبوزيسيون. هنا كنكون وصلنا لاخر الفيديو. اللي باقي ما تابوناش تابونا في لاشين يوتيوب. عواشركم مبروكة ونشوفكم في فيديو جديد.